Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اصدقائي. بهذا الفيديو راح احكي لكم عن افضل موقع اختصار روابط. بصراحة هذا راح تدعوا لي من بعد ما تشوفوا هذا الموقع. يا جماعة مثل ما شايفين هون بشهر ابريل 1000 مشاهدة. انا قناتي كتير صغيرة كتير كتير للاسف، كلياتها ما بتطلع 200 مشترك، وشايفين هون الارباح 8 دولار وال CPM. يا جماعة الخير الدول العربية 8 دولار بوصل ل 9 دولار، مثل ما شايفين هون 7.7 لكل 1000 مشاهد. تمام اصدقائي، وحلاوة هذا الموقع لسه ما شفتوا شيء، انه الدفع كل نهار. هلا شوفوا هون، هي اثباتات الدفع. هلا هون 4/4 انا ساحب دولار فاصل 6، 4/3 ساحب 0.9. لا هدول الارباح. تمام اصدقائي، هدول كل نهار، يعني كل نهار 1 دولار فاصل 6. شفتوا يا اصدقائي؟ هون هاي راح ارجيكم على السحبات، وراح ارجيكم اثباتات السحب، وراح ارجيكم طرق السحب. هلا اول شيء هون مثل ما شايفين انه 4/4 سحب دولار، 4/4 كمان بنفس النهار كمان سحبت واحد، يعني كل نهار عم يعطوا الدفعات. تمام اصدقائي، لهون فيني انا ارسل طلب سحب لانه معي 1.7. شو بساوي انا هون؟ هلا راح ارجيكم على الطرق السحب. طرق السحب مثل ما شايفين هون، وحد السحب هو 1 دولار اصدقائي. ليكن PayPal 10، Payeer 1، Orange 1، اتصالات 1، فودافون كاش 1. كله طرق السحب كتير سهلة، وحد والسحب راح يتم كل نهار مثل ما انكم شايفين. تمام اصدقائي، وهذا الموقع وفيكم تجيبوا احالات، refer earning. كمان انا الحمد لله بربح من الاحالات، بس كلياتها 0.1 للاسف. هاي كل شيء جمعته من الاحالات 0.1 بس. وحلاوة هذا الموقع انه طريقة تخطي الاعلانات كتير كتير سهلة وواضحة، انه بس بعد 10 ثواني وبيحطوا next، بيطلع لهم كلمة next يعني، وما في لا اعلانات منبثقة خالص خالص. الموقع راح تعجبوه كتير كتير، واتمنى يا جماعة الخير تدعموني ب like. وبما اني صايم وحلقي ناشف وعم صور فيديو قبل الاذان بشوي، بس انه هيك تدعمونا ب like يا جماعة الخير، وخلونا نكفي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.